الخميس، ثم وصلت إلى بلاد الحرمين وأديت عمرتك ويسر الله لك أعمال العمرة وتهيأ لك المكث هنا في بلاد الحرمين إلى يوم العيد، يعني يصادفك يوم العيد وأنت هنا، يصادفك يوم العيد وأنت هنا لست في بلادك. فهنا أنت بين أمرين: إما أن تكون قد صمت 28 يوما، وإما أن تكون قد صمت 29 يوما. المسألة واضحة أيها الإخوة. رجل، وهذه هي حال إخواننا القادمين إلينا هنا معتمرين وزائرين، صاموا في بلادهم، يعني شرعوا في الصوم في رمضان في بلادهم يوم الخميس. قدموا إلينا من دولة مصر، قدموا إلينا من دولة ليبيا، قدموا إلينا من دولة الجزائر، من دول كثيرة تأخر الصوم عندهم عن بلاد الحرمين، عن هذه الدولة إلى يوم الخميس، ونحن كنا قد صمنا يوم الأربعاء قبلهم بيوم، وهو قد شرع في بلاده هناك في الصوم، وفي أثناء رمضان تهيأت له العمرة وقدم هنا معتمرا وأدركه العيد هنا، لم يسافر إلى بلاده، لم يرجع إلى بلاده، أدركه العيد هنا. فأدركه العيد مثلا غدا، لأن العيد هنا في هذه البلاد إما أن يكون غدا حسب الرؤية، وإما أن يكون يوم الجمعة بعد غد، إما أن يكون غدا الخميس، وإما أن يكون بعد غد يوم الجمعة. وأنت قد شرعت في الصوم في يوم الخميس في مطلع رمضان، فإذا كان العيد غدا، إذا كان العيد هنا، الكلام هنا أيها الإخوة، إذا كان العيد هنا غدا، ظهرت الرؤية وأعلن أن يوم العيد هو غدا، فحينئذ أنت أيها المسلم القادم إلى هذه البلاد من بلد تأخر الصوم فيها تكون قد صمت 28 يوما فحسب. لو حسبتها وجدتها هكذا: إذا كان العيد غدا فإن أيام صومك ستكون 28 يوما. فهنا لا يجوز لك أن تصوم غدا إذا كان العيد غدا، إنما تكون مع الناس، بقوله صلى الله عليه وسلم: الفطر يوم يفطر الناس، وفي لفظ: والفطر يوم تفطرون. فلا تخالف الناس، تتعيد معهم هنا ثم تقضي هذا اليوم إذا رجعت إلى بلادك، والحمد لله، تقضي اليوم الذي فاتك